السلام عليكم. مرحبا بكم متابعي قناة المقهى الإلكتروني. النهاردة هناخد مع بعض انبوكسنج للمالتي ميتر ووتر بروف مالتي ميتر. الجهاز ده بيتميز بان له شاشة، يعني الخط بتاعه واضح وكبير، وفي نفس الوقت ضد المية، يعني تقدر تغسله من الأتربة أو الشحم أو أي شيء. الجهاز ده أمريكي، تقدر تجيبه من على موقع أمازون أو علي إكسبريس، بس أنا ما بفضلش علي إكسبريس، يعني الحاجة ممكن تضيع. الجهاز فخم جدا ومتين. الجزء البني اللي فيه ده ما بيتشالش، يعني مش زي أجهزة فلوك أو أجهزة تانية. هنلاقي فيه زي جوان رابر علشان يمنع دخول المية، وفيه فلاش أو كشاف بيشتغل على 4 حجارة 3A أو تريبل A. اللي هي رفيعة، أرفع من الحجر القلم. الجهاز بيتحمل الصدمات، يعني لو سقط منك على مسافة 1.5 متر مفيش أي مشكلة. وده الحزام اللي بيثبت الجهاز، ومعاه الماجنت علشان وانت شغال لو عايز تثبت الجهاز قدامك على الحائط او على اللي هي الكنترول بانل او الكتريك بانل اللي هي لوحة الكهرباء اللي قدامك، او اي معدة، تقدر ان انت بتثبت الحزام ده عند الضرورة، ومعاك هو متمغنط طبعا، بتثبته وبتشتغل بيه. ده اليوزر مانوال او كويك يوزر مانوال، وطبعا في نسخ على الانترنت لو عايزها. زي ما احنا شايفين 1000 فولت، نسبة الخطأ يعني قليلة جدا، 1.5%، او دي الحساسية. 10 امبير، والمقاومة لحد حوالي 60 ميجا، الكباستور لحد 4000 مايكرو فاراد، الهرتز لحد 10 هرتز. ودي وصلة الحرارة temperature. دول 2 كفر علشان تركبهم مكان الامبير لو مش هتستخدمه، علشان لما تغسل الافوميتر او المالت ميتر بالمية، فدول محصنين، هتلاقي فيه بروز دائري علشان يمنع دخول الماء الى الداخل. الجهاز عملي جدا وجميل، مفهوش غير عيب واحد بالنسبة لي انا شايفه يعتبر عيب، اللي هو فيه ديلي عند استخدام خاصية البزر اللي هي continuity. لما بتيجي تقيس اللي هو الاتصال المباشر وبتشغل البزر اللي هو الصفارة، بيبقى فيه ديلي حوالي 300 ملي سكند تقريبا، يعني حوالي تلت ثانية تأخير على ما بيطلع الصوت. زي ما احنا شايفين 4 بطاريات من اللي هما 3A تريبل A، اللي هي أرفع حاجة.
وعندنا 2 فيوز تقدر تغيرهم عن طريق انك بتفك الكفر الخارجي الخلفي بتاع البطارية. هنا الإضاءة بالكامل، يعني حتى البيانات اللي عليه والأزرار اللي عليه بتنور. في إضاءة للشاشة وفي زرار مستقل تماما للإضاءة بتاعة الكشاف. زي ما احنا شايفين في الزرار الخاص بالماكسيمم والمينيمم، يعني بيجيب لك القراءة أثناء ما انت بتقرأ أو بتتابع حاجة، بيقول لك أعلى حاجة وصلت لها كام وأقل حاجة. هنا بنقرأ قيمة المقاومة 220 أوم، هو أراها 217.9 علشان في أوم طبعا بتاع السلك نفسه. وجودة التوصيل طبعا. هنا دي 1 كيلو مع نسبة خطأ اللي هي حوالي 5%. طيب هنا الكباستور اللي بنقيسه ده 2200 مايكرو فراد. لما نيجي نقيس الكباستور خاصة السايز العالي أو الكباستي العالية دي لازم بستنى عليه شوية. أنا هشوف هنا هلاقي المالتيميتر كتب لي 2049 مايكرو فراد مش 2200. وفي الحالة دي أما القيمة بتبقى أقل من المكتوبة على الكباستور بيبقى ده الكباستور ده قديم شوية، ونتيجة للتفاعلات الكيميائية الداخلية بين الألواح فده بيخلي اللي بيحصل تآكل شوية وبيبقى فيه تفاعلات، فكفاءة الكباستور مع الركنة بتقل. علشان كده الجماعة الفنيين اللي بيصلحوا الأجهزة بيجي بعد فترة بيقولك الكباستور الفلاني ده بيبقى عايز يتغير، حتى انت هتقيسه هتلاقيه شغال بس ممكن بيبقى لازم يتغير علشان الكفاءة بتاعته بتبقى قلت. فهنا ده مكتوب مثلا عليه 2200. نشوف اللي قبليه كان قاري على المالتيميتر 2049. نشوف ده هيقرأ معانا كام. ننتظر عليه لحظات حتى يعمل تشارج. التاني اللي قبل ده على طول 2049. هنا 2074 اهو، يعني اعلى شوية، الكفاءة بتاعته اعلى شوية بس برضو تعتبر قليلة، يعني في حوالي 125 مايكرو فراد مقصود. هنا ده وضع الجسم. نلاحظ كده أول ما نلمس في ديلي حوالي 300 ملي سكند. ده مش مشكلة خالص، ولكن لو بنقيس بيانات كتير أطراف كتير كده زي الأيسيهات مثلا أو بتراقب كابلات زي كده وبتلمس بسرعة، لا مش هينفع معانا. لازم استنى على كل كابل او كل بن بقى بلمسها استنى عليها حوالي ثانية علشان اتأكد من القراءة. او 17.5 زي ما الباور سبلاي كاتب، دقيق مفهوش اي مشكلة. ومعانا الانالوج بار علشان لو في اي تغيير سريع في القراءة بيبان على الانالوج بار. الزرار ده مع الهولد يعني بستنى عليه شوية بيشغل لنا الكشاف ده مهم جدا في حالة ان انا شغال وفي اسلاك في حتة يعني بتبقى الحتة يعني ما فيهاش اضاءة كافية وبتعامل مع طيار او مع حاجة ببقى محتاج اضاءة قوية جدا. بعض اللوح بتبقى الاماكن الاضاءة مش قوي، يعني بتبقى محتاج ساعتها انك تركز عليه بالكشاف. بيجي معاه الشنطة بتاعته وده الماجنت اهو معزول بربر خارجي. شكرا لكم والى اللقاء.